آمين. وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الجنة، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الميزان. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. إجمالا المستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أنعم الله آمين. إنه هو الغفور الرحيم. إلهي بحق بني فاطمة تبقى لإيما في الخاتم. آمين. أبد داود آمين. إلهي أنت نصرنا وإياك نصرنا آتنا محبة ذاتك معرفة إخراج يا الله. وصلى الله تعالى على